اليوم راح نجرب مطعم وهواي طلبتوه من عندي، مطعم مستر ريزو. طلبت منهم برجر لحم وكان سعره 1500، وطلبت منهم وجبة شاورما وكان سعرها 2.5، واخر شيء وجبة ال crispy وسعرها 3.5. وهسه تعالوا نجرب اول شيء البرجر اللحم. بالنسبة لشكلها جدا عادي مقارنة بالسعر. وهسه تعالوا نجرب ونقول بسم الله. بالنسبة لحجم السندويش كلش عادي، بالنسبة للخبز زين مقارنة بهذا السعر، بس الصراحة البرجر بهاراته حلوة. وهسه ندخل على crispy، الصراحة شكله حلو، القرمشة واضحة قبل لا نذوق. وتعالوا هسه نجرب ونقول بسم الله. شوفوا، بالنسبة لل crispy الصراحة مقرمش من برا وطري من جوا. التتبيله مالته لا حارة ولا باردة، متوازنه. شوفوا، بالنسبة للكميه مقارنة بسعر 3500 جدا ممتازه. وهسه نجرب وجبة الشاورما، بس شوفوا لي الشكل، شكل حلو، سعر ممتاز. وهسه تعالوا خلينا نجرب. اللحم ما بيه زفره، تتبيله اللحم واضحه، بس طعم الوجبة جدا عادي. الصراحة هذا المطعم يفوز واسعارهم هي السبب، وبالنسبة لاسعارهم مقارنة بالجودة لا باس بها.